إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أسأل الله جل وعلا أن يتقبل مني ومنكم صالح الأعمال، أسأله جل وعلا أن يصلح منا الظاهر والباطن، وأن يجعل باطننا خيرا من ظاهرنا، وأسأله جل وعلا أن يرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل. اللسان نعمة من نعم الله تبارك وتعالى، ولذلك أمر الله تبارك وتعالى بالقول السديد، فقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأمر الله بالقول الحسن فقال: وقولوا للناس حسنا. وقولوا للناس حسنا بمعنى أن يقول الإنسان الكلام الأحسن والأفضل والأكمل الذي لا ينزغ فيه الشيطان. أن الشيطان حريص على إيقاع المسلم في أذية أخيه المسلم، أو في النيل من عرضه، أو في الوقوع فيه. فإن حصل وحرص المؤمن أن لا يقول إلا خيرا، وأن لا يتلفظ إلا بما يدنيه من الله ويقربه من الله، وفق إلى الخير وإلى الفلاح. وتوعد الله جل وعلا من قال القول السيء، فقال جل وعلا: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ستسأل، لأن اللسان هو الذي يعبر عن هذه الجوارح. السمع والبصر وكل هذه الجوارح تتلقى الأخبار أو تتلقى الصور أو تتلقى المواقف، الذي يترجم عنها هو اللسان. فالله تبارك وتعالى يقول: ولا تقف ما ليس لك به علم، الشيء الذي لا تعلمه يقينا. ولذلك أمرنا بالتثبت في نقل الأخبار، حتى لا يكون الإنسان سببا في نقل الإشاعة، سببا في نقل الكلام الذي قد يوغر الصدور أو يورث الحقد والبغضاء بين المسلمين، أو قد يوقع هو في الغيبة أو في النميمة أو في النيل من عرض المسلم. وبين الله أنه ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. كل قول، تخيل كم تكلمت منذ أن وعيت وأصبحت مكلفا، كل ذلك مقيد وستسأل عنه وستوقف بين يدي الله تبارك وتعالى. النبي صلى الله عليه وسلم في وصية لمعاذ رضي الله عنه وارضاه يقول لمعاذ: أمسك عليك هذا. قال: وإنا لمواخذون يا رسول الله بما نتكلم به. لأن بعض الناس الآن إذا قلت له لا تتكلم أو لا تكثر الكلام، يقول نمزح، نسولف، نتكلم، يظن أنه غير مواخذ بما يتكلم به. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول لمعاذ: أمسك عليك هذا. قال: وإنا لمواخذون بما نتكلم به. قال: ثكلتك أمك يا معاذ. وهل يكب الناس أو يكب الناس في النار على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم؟ إلا حصائد هذه الألسن من الكذب، من الغيبة، من النميمة، من الطعن في الأحساب، الطعن في الأنساب، إلى غير ذلك من الكلمات التي قد تصدر عن الإنسان. وأغلظ النبي صلى الله عليه وسلم وبين الخطر العظيم في حديث أبو هريرة رضي الله عنه وارضاه، قال: إن الإنسان لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا يرفعه الله تبارك وتعالى بها الدرجات في الجنة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم: وإنه لا يتكلم بالكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا تهوي به ما بين المشرق والمغرب، وفي رواية في النار 70 خريف والعياذ بالله. كلمة لا يلقي لها بالا، يعني لا يتصور أن هذه الكلمة ترفعه أو تخفضه. إن كانت مما يرضي الله فإنها ترفع بإذن الله جل وعلا، وإن كانت مما يغضب الله تبارك وتعالى وهو لم يتصور أو لم يتيقن أنها تورده هذا المورد. فلذلك ينبغي المسلم أنه يحرص على محاسبة نفسه. أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه أكمل الخلق بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم،
ومع ذلك رآه عمر يمسك لسانه ويقول هذا الذي أوردني الموارد، هذا الذي أوردني الموارد. بل ورد في الحديث أن الجوارح تكفر اللسان، الجوارح كلها تكفر اللسان كل يوم، تقول إن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا. فصلاح القلب وصلاح اللسان صلاح الجوارح بإذن الله تبارك وتعالى. إذن نخلص إلى أنه يجب علينا أن نحافظ على اللسان، لا نطلقه إلا فيما يرضي الله، في ذكر الله، في التسبيح، في الاستغفار، فيما يدنينا من الله تبارك وتعالى. نستحي من الله أولا حق الحياء، وهو أن نحفظ الرأس وما وعى، ومنه اللسان. ونستحي كذلك من الخلق. تجدون الآن في زماننا هذا والعياذ بالله يعني كثر الكلام في وسائل التواصل الاجتماعي، أصبح الناس يقولون الكلمات التي فيها فحش وفيها بذاءة وفيها اعتداء على الأعراض وعلى المسلمين. والنبي صلى الله عليه وسلم قال ليس المؤمن بالطعان ولا باللعان ولا بالفاحش البذيء. وقال أدناكم مني منزلة يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا وأبعدكم مني منزلة يعني أسوأكم أخلاقا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فنستحي من الله حق الحياء، نكثر من ذكر الله تبارك وتعالى، نصاحب الأخيار الذين يكونون عولا لنا على ذكر الله. لأن بعض المجالس والعياذ بالله هي مجالس غيبة ومجالس يعني استهزاء ومجالس سخرية، فنبتعد عن مثل هذه المجالس. أيضا كما ذكرت نتثبت في الأخبار وفي نقلها، فلا نقول إلا خيرا، وندعو الله تبارك وتعالى أن يثبتنا وأن يجعلنا يعني يرزقنا كلمة الحق في الغضب والرضا. فأسأل الله جل وعلا أن يوفقنا وإياكم لحفظ ألسنتنا ولذكره ولشكره ولحسن عبادته. وأسأله جل وعلا أن يقول لي ولكم في نهاية هذا المجلس انصرفوا مغفور لكم، غفر الله لي ولكم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.